مشكل كبير هادشي ديال التعليم. السي شكيب بن موسى، انا سؤال فقط، هاد السيد دار النموذج التنموي مزيان وشاف الوضعية ديال التعليم كي دايره، وفي المسائل كيقول لك غادي نحسنوا الوضعية ديال التعليم. كيفاش تجي ودير نظام اساسي بلا ما يسيق ليه الخبار حتى واحد؟ وغنقول لك اول معلومه، المدراء ما فراسهمش، المدراء ما فراسهمش. شي المجموعة ديال المدراء اللي خرجوا الناس كينتقدوهم، انا اتصل بهم قال لك ما فراسناش، حتى عطاونا وقال لك خرجوا تضربوا في الاعلام. كيفاش هاد القضية؟ المستشارين ديالو هما اللي داروا هاد الشيء هذا. واش مستشار كنجيبو انا اش دخلوا اخويا في التعليم في المجال؟ راه ما شتيش التصور، مستشارين في الاقسام، مستشار نايض السبوره دخل على المعلمين في السبوره، او حتى مستشار كتبقى بمستشار. اذا كيتحملوا المسؤولية المستشارين ديالو. بالمناسبة كيقولوا الناس هما كيقول لك اودي رجل كنعرفوا رجل تقني، ولكن ما تعاملش مع الفئات اللي خصو يتعامل معها. المديرين ما فراسهم، وهذا النظام الاساسي الا ما تحلش المشكل ديالو. واش كاين شي نظام اساسي بلا زيادة؟ او واش كاين شي واحد حتى بلاتي نظام اساسي يدير كويبي على الخلع على ما كانش فيه فلوس؟ لا اقول لك كويبي على الخلع على ما كانش فيه فلوس. او فين كاينه هذه؟ نظام اساسي بلا فلوس كتقول لي خدم وتزيد لي شتانه شمات غتخدم. تخيل حتى العطلة بغا لهم ديال التعليم وما تزيديش فلوس اصاحبي. او والمعلم ماشي حشومه يولي المعلم بهدل بهذه الطريقة هذه. استاذ انا كنبقى نقول معلم لاني ولد معلم، يبقى بهدل بهذه الطريقة. رجل التعليم يبقى بهدل، ويجي واحد يبدا يصنع في المكاتب ديال الدراسات، وعطينا حتى من المكاتب ديال الدراسات، تقبل المكاتب ديال الدراسات، تجلس مع الناس، سمعهم من التحت، سمع جمع كل شيء. غيقول لك شي واحد لا انتم ما كتفهموش. كنفهموا هاد الامور ديال التعليم. انا بالنسبة لي مستشار يجلس بلاصتو، ولا مستشاره ولا مستشارين يجلسوا بلاصتهم. واضح. نتعامل مع مديرين، نتعامل مع رؤساء اقسام، نتعامل مع واحد الاستاذ كاين في قاع الجبل، نسمعه ونجمع وغنطلع نظام اساسي. واضح. والزيادة بلاتي الزيادة. واش شتي هذاك الشيك ديال 48 درهم؟ شفتو قال لك خصو 50 درهم باش وخاصو 40 عام باش يشري رويضه الا بغى يجمع هذوك الشيكات. الا كانت عنده طوموبيل قال لك غيدير ثروة 40 عام، شحال غتولي هذيك الساعة؟ 40 عام غتولي واحد 1600 درهم ولا شنو باش يشري رويضه. تقدر تكون رويضه قديمة ماشي.